الصبايا مرحبا. صبايا من هون ورايح أي شي بستفيد منه وبلاقي نتيجة منيحة بدي أخبركن عنه مشان فيد غيري إن شاء الله. صبايا هذا الكريم يعني المرهم لكل حدا بيعاني من علامات الحروق، يعني عندك حرق من زمان، يعني صار زمان فترة وما راح بيروحه. أنا هلا بدي أورجيكن حروق ابني كيف احترق، كان عمره 6 شهور، احترق بالشاي وضل يعني علامات الحروق على جسمه. وهذا الكريم جبته يعني المرهم، صار أسبوعين عم استخدمه، حسيت يعني في نتيجة. وإن شاء الله يعني بس تشوف النتيجة عليه منيحة بدي أخبركن إن شاء الله تجيبوا منه. هلا بدي أورجيكن الحروق على رجل ابني وعلى دقنه، يعني بستخدمه باليوم مرتين، عن جد شفته يعني منيح. أخدته من الصيدلية سعره 800 ليرة. صبايا هي نسبة الحرق كانت أكتر من هيك، مسكرة يعني اجره هي هيك كلها احترقت بالشاي، شايفين مبين. وهون دقنه تحت دمه كمان، يعني بكرة بس تروح الحرقة العلامات راح يبين معكم إذا الكريم منيح ولا لا. بس أنا حاسسته منيح، يعني أحسن من قبل، صاير عنده مكان الحرق. هلا نام هو وبدي أدهن له إياه مشان ما يروح الكريم. هو نايم أحسن، باليوم مرتين بستخدمه. شوفوا هو بيجي هيك مثل الجل هيك، بدي أدهن له إياه. عن جد لو تشوفوا أول ما احترق يعني ما راح تتحملوا. هون كله راح لأنه درجة أولى يمكن، بس هي الثانية الثالثة، أكيد الثالثة يعني، لأنه ما راح صار له 6 شهور يعني الحرق. كان عمره 6 شهور، هلا صار عمره سنة وشهر، يعني 6 شهور تقريبا.